اليوم 17/10/2014. شوف هني هذا مبنى وزارة الإعلام اللي بشويخ. هني وزارة الإعلام okay، مطبعة حكومة الكويت okay، لكن اللي حاط إعلانه يم مطبعة حكومة الكويت وهذا زين للألمنيوم، يعني بعد الدعاية هذه ايش حقه؟ من حقه الدعاية يا مسؤولين الوزارة؟ ما يجوز. انتم قاعد تخالفون اللي يحط دعايات واللي يحط اعلانات، مو صحيح. شوف هني، ها الحين اوريكم الادهى من هذا. هو بعد هذا اللي تشوفونه هني، هذا اللي هني فوق السوق، شوف الاضاءة، خو الليتات كلها مكسرة، ما في ليتات. وهذا الليت بعد شوف، وهذا ليت بعد، خو كل السور بهالطريقة هذا شوف. وهذا اللي تشوفونه هني شوف، هذول الحرامية، شوف شلون ينطون من هني، شوف شوف وين يروحون. شوف هذا، شوف الحين بوريكم هذا. شوف هني، شوفوا كل يوم هاي دوساتهم، شوفهم يطبون هني وروح هاي الحطب. هذا المكان اللي هم يستغلونه، هذا المكان اللي هم يستغلونه الحرامية وينطون، ولا الوزارة لها أبواب مع الأسف. وهذا هني وزارة الإعلام اللي فوق، وهذا هني على وزارة الإعلام، هذه وزارة الإعلام. شوف هني ايش كاتبين على الطوفة، على الطوفة، واحنا يعني مع الأسف شو ايش كاتبين؟ صدام حسين بطل التحرير القومي على وزارة الإعلام بشويخ. ايش كاتبين؟ ها اقرأ يا معالي الوزير، شوف يا معالي الوزير، صدام حسين بطل التحرير القومي. والله أنا ما أدري يا معالي الوزير، يعني إذا كان في ناس بالوزارة لا زالوا يعني بواقع منتهي برجل مغبور زين، وهذا ينكتب على الوزارة اللي انت فيها.